لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. تشييع جنازة الفنان السوداني الخطير عبد القادر سالم وسط حزن زوجته عليه وقت الجنازة. كشفت وسائل إعلام سودانية عن وفاة الفنان السوداني المتميز عبد القادر سالم عن عمر يناهز 80 عاما. ولد سالم عام 1946 في مدينة الدلنجة بولاية جنوب كردفان، حيث عاش ونشأ وأصبح رمزا للإبداع الفني والتراث الثقافي في السودان وخارجه. كان عبد القادر سلام أكثر من مجرد فنان، كان باحثا في التراث السوداني، عمل كتوثيق الموسيقى السودانية، كان معروفا ومشهورا في كافة أنحاء السودان وخارجها منذ عام 1971 ميلادية، وله أكثر من 40 أغنية مسجلة في الإذاعة السودانية. ضمن إنتاجاته الفنية كما كان له حوالي 10 أغنيات مسجلة على شكل فيديو كليب تم تصويرها في منطقة كردفان، وأخرى مسجلة في التلفزيون الوطني. وتشييع جنازته تطرح حالة من الحزن الشديد على زوجته والشارع السوداني بكامله. وفاة الفنان السوداني القدير عبد القادر سالم وسط حزن كبير من أسرته والجميع عليه.